الحمد لله الحمد لله الذي لا يسجى لكشف الشدائد إلا هو، ولا يدعى لرفع المكائد إلا هو، وما مراد العاشقين في الدارين إلا هو، وما مطلوب الواصلين في الكونين إلا هو. المخلوق كلهم ضعفاء لا قوي إلا هو، والناس كلهم فقراء لا غني إلا هو، لا واجد ولا ماجد إلا هو، لا حافظ ولا ناصر إلا هو. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو. هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو. ومن يملك السمع والأبصار إلا هو، ومن يعلم الجهر والسر إلا هو. موسى على الطور حين ناداه قال لا إله إلا هو. يونس في بطن الحوت حين ناداه قال لا إله إلا هو. يوسف في قعر البير حين ناداه قال لا إله إلا هو. إبراهيم في النار الخليق حين ناداه قال لا إله إلا هو. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وهو الحي لا إله إلا هو. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اعلموا أن الدنيا دائرة ولذتها فانية وطاعتها باقية وحاصلها فوت وآخرها موت. إخواني بدن ضعيف وسفر طويل وزاد قليل وبحر عميق والنار حريق والصراط دقيق والميزان عديل والقيامة قريب والحاكم رب جليل والمنادي جبريل ويقول الجنة وعدي ويقول النار عهدي ويقول الكعبة زواري ويقول آدم صفي الله عليه السلام يوم القيامة يا رب نفسي ويقول نوح نجي الله عليه السلام يوم القيامة يا رب نفسي ويقول نوح نجي الله عليه السلام يوم القيامة يا رب نفسي ويقول إبراهيم خليل الله عليه السلام يوم القيامة يا رب نفسي ويقول إسماعيل ذبيح الله عليه السلام يوم القيامة يا رب نفسي ويقول داود خليفة الله عليه السلام يوم القيامة يا رب نفسي ويقول سليمان صاحب المملكة يوم القيامة يا رب نفسي ويقول يوسف صديق الله عليه السلام يوم القيامة يا رب نفسي ويقول موسى كليم الله عليه السلام يوم القيامة يا رب نفسي ويقول عيسى روح الله عليه السلام يوم القيامة يا رب نفسي ويقول رسولنا ونبينا وهادينا وشفيعنا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يوم القيامة يا رب أمتي ويقول الجليل الجبار جل جلاله
وعم نواله حبيبي حبيبي. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم.